اهلا وسهلا، مرحبا بكم معنا. واحد la vidéo صغيره، بزاف ديال الاسئلة كيسولونا الناس كيفاش يخدموا برابط الكتالوج، او اللي كيدخل عندي تيقول لي ما عندكش سلعه كثيره. حنا عندنا اكثر من 150 او اكثر ربما ديال السلعة ديال ادوات المدرسه. هذا هو الرابط اللي كيوصلكم ملي كتهضروا معنا، هذا الرابط كيوصلكم اوتوماتيك ديال الكتالوج، واللي ما وصلوش يقول لي عطيني رابط الكتالوج. هذا الزرق كنضغط عليه بحال هكذايا، كتبان عندي هنايا السلعة ديال الادوات الفوق والسلعه المخلطه عندي لتحت. خليونا في الادوات المدرسية حيت هذا هو وقت الادوات المدرسيه. كتشوفوا هاد voir tout، او الناس اللي كيكون عندهم بالعربية التليفون مشاهده المزيد، كتضغط عليها كتعطيكم هنا السلعة اللي عندي كامله. ها انتم سيادنا، عندنا اكثر من 150 articles. غتبقى هابط هابط، غادي تشوف السلعة اللي عندي في المحل كامل. وانا من هنايا تنقول لكم دخلوا معنا الجروبات ديال الواتساب، الله يجازيكم بخير. ملي كنكون علينا الضغط راه ما كندخلش نحط السلعة في الكتالوج، كنلوحها في الجروبات او في statut، والناس كيكومونديو من الجروبات ومن statut. نرجعوا، انا بغيت ندوز commande. كيف كتشوفوا بغيت هذا الغلاف منه باكيه، وانا كنكتب هنا باكية راه فيها 25، ندير باكية جوج ثلاثه، كل واحد يدير اللي بغا، ما عندناش مشكل. الراميد كتجي الباكيه فيها خمسة، ندير باكية جوج ثلاثه. مثلا نشوف لكم شي article ما كيجيش للباكيات باش تعرفوا كيفاش. مثلا الشكاره ما كتجيش للباكيات، انا ما كتباش الشكاره رود، ما كتبع عليها حتى شي حاجه. ناخذ انا شحال ما بغيت، نبقى نضغط ونبرك هنا الرقم اللي بغيت ونصيفطو. مثلا نصف دائرة flexible فيها 48، راه ما لقيتونيش كاتبه هنا غتلقاو فوق التصويره. ناخذ زينة او جوج. UHU pommade فيها 30، راه التصويره مكتوبة 30، ناخذ زينة او جوج. les troussettes كلهم تيجيو على 12، ناخذ وحده او جوج. الدفتر انا اللي فيه مشكل وشرحته في بزاف ديال الفيديوهات وغنعاود نشرحه. الدفتر كيكون الكوليه هي الكرتونه الكبيرة وسط منها باكية الصغار. الا كانت الكوليه مثلا فيها 200، ال paquet كيكونوا فيهم 16 10، خذوا شحال ما بغيتو. انا ندير وحده جوج، ومني نصيفط انا ال commande ديالي خليو لي message، الله يجازيكم بخير. ملي دوزو la commande ديالكم خليو لي message، الاسم ديالي كذا، المدينة ديالي كذا، انا فلان من المدينة الفلانيه، وراه الدفتر كنقصد به الكوليه ولا كنقصد به الباكيه. الله يجازيكم بخير. الناس اللي ما باغيينش يخلصونا قبل ما تصيفطوا لهم السلعة ما يتواصلوش معنا، الله يجازيكم بخير، لاننا حنا عندنا واحد النظام في الخدمة ديالنا، في الشركة ديالنا، في المحل عندنا، اننا الناس اللي تيخلصونا هما اللي تنتعاملوا معاهم، كنصيفطوا لهم بالكاميونات. الناس اللي كاينين في درب عمر الله يجازيكم بخير ما كندوزوش كوموندات par téléphone، ديبلاصاو عندنا المحل، حنا كاينين في درب عمر، زنقه صفاقس، قيصريات اوفوران. الله يجازيكم بخير، مرحبا بكم. هيكون علينا شويش ديال الضغط في هذا الدخول المدرسي، حاولوا انكم تصبروا معنا على ال retard اللي كنديروه معاكم، وحاولوا انكم الناس ديال كازا ديبلاصاو عندنا، الناس اللي نواحي كازا اللي ما عندهمش كاميو ديبلاصاو عندنا، حنا كاينين في درب عمر. الناس اللي هما برا كازا كيتعاملوا مع الكاميونات، راه ما تنصيفطوش السلعة ما تخلصتش. مجرد ما تنقاد لك انا ال commande هنايا وكتصيفطها ليا وكتوصلني باش نكملوا الخدمه، انا صافي ساليت ال commande ديالي، ندير envoyer la demande، كتوصلني هاد ال commande هي اللي انا درت، ها هي وصلتني. انا كنقاد لكم الفاتورة ديالكم، كنصيفطها لكم، من بعد كنصيفط لكم رقم الحساب البنكي ديالنا، كتمشيو تتخلصونا وكتصوروا ليا ال reçu ديال البنك. الله يجازيكم بخير، صوروا لينا ال reçu ديال البنكه، ومن بعد حنايا راه غادي نصيفطوا لكم السلعة مع الكاميونات كيف هاد الناس كاملين كيصيفطوا لينا. الله يجازيكم بخير. حنايا الحمد لله سنين وحنا خدامين، حنا راه كنتعاملوا بالثقه. الله يجازيكم بخير. انا كنعتذر على الفلوس اللي كنوري الناس، ولكن الله يجازيكم بخير، حنا سنين وحنا خدامين وكنتعاملوا بالثقه. انتم كتشوفوا الروسيات ديال عباد الله، راه ما يمكنش هادشي كله الناس كيصيفطوا لنا فلوسهم وكنديو لهم ديالهم. راه بزاف ديال الناس كيصيفطوا لينا رزقهم وفلوسهم، الحمد لله سنين وحنا خدامين بالثقة مع عباد الله، غير باش نخدموا خدمة اللي هي نقيه. الله يجازيكم بخير. الناس اللي ما هيخلصوناش ما يديرونجيوش راسهم، حنا راه ما كنصيفطوش السلعة بلا ما تخلص، ما كنتعاملوش مع الشركات ديال التوصيل لان الكتوبه تقالين وحتى الشركة ما تبغي تتعامل معكم. كنتعاملوا مع الكاميونات والناس يديبلاصاو عندنا اللي في درب عمر يديبلاصاو عندنا للمحل، ومرحبا بكم الف مرحبا. وضروري message من بعد من la commande ديالكم فيه الاسم والمدينة ديالكم.